واحل وماكش عارف كيفاش تقدم، باش نعطيك اربع حاجات كان ما تعملهمش حياتك jamais باش تتبدل. والرابعة، مهما كانت ال position تاعك تو يلزمك تبدا بها. اول واحدة الكتيبه. الكتيبة تعاونك تنظم افكارك وتعرف روحك وين ماشي وتخليك تشوف روحك فين وصلت بالضبط في رحلتك للهدف متاعك. اثنين، تتعلم كيفاش تتصرف في فلوسك. وكما قال روبرت كيوساكي، ما يهمش قداش قاعد تدخل في فلوس، اما يهم قداش قاعد تفضل من الفلوس هذيك. شنو الفرق بين واحد يدخل في 700 ويفضل منهم في 200، وواحد يدخل في مليون و700 ويفضل منهم في 200؟ ثلاثة، انك تتعلم skills فيهم valeur عالية كيما ال copywriting ولا ال ads على ميتا ولا اي plateforme اخرى. هذم skills على قد ما تطور من روحك فيهم على قد ما عائداتهم مش تكبر معاك. و numéro 4، واللي هي أهم حاجة، اعتني بصحتك. باش نقول لك جملة بالرسمي باش تعطيك تفهمك ال valeur نتاع الحاجة هذيا. يقول لك راجل بصحة باهية يحب على 1000 حاجة، وراجل بصحة خايبة يحب على حاجة واحدة. وكان ما تعملش الأربع حاجات هذوما صعيب برشا برشا انك تخلط الأحسن version من روحك. وكان معكم صدقي بن يوسف، وكان لقيت valeur في الفيديو هذايا اعمل abonner باش ما يفوتكش جديد.